السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخدموا ليكزارسيس 7 في الكريستالوغرافي جيومتريك بالنسبه ل سي ام سي اس 4. هذا هو ليكزارسيس ديالنا. قالك دون لا maille cubique face centrée on peut redéfinir une maille de type P comme indiqué en pointille de la figure. Les vecteurs de base de la maille F sont donnés par A, B et C, tandis que les vecteurs de base de la maille P sont donnés par A', B' et C'. كيبيك فاس سونتري ديبلاسمون ديال لي زاتوم كيكونوا في لي سومي. دونك هادو اللي كنعلمهم بالاحمر هما لي سومي يعني القمم، وفي لي سونتر دي فاس يعني الكيب فيه سي ديال لي فاس، كل فاس السونتر ديالها كتلقى فيها اتوم، يعني هاد الفاس الاول مع هذا وهاد الفاس مع هذا وكذلك هاد الفاس مع هذا. دونك هادو هما الديبلاسمون ديال لي زاتوم في كيبيك فاس سونتري كيكونوا في لي سومي وفي لي سونتر دي فاس. هاد لا ماي هادي عندنا دو فيكتور دو باز بالنسبه لا باز دو لا ماي اف، لي فيكتور ديالها هما ا بي سي، ولي فيكتور الاخرين ديال لا باز دو لا ماي بي اللي هما ا بريم بي بريم سي بريم. السؤال الاول اكسبريمي فيكتوريالمون لي باز ا بريم بي بريم سي بريم اون فونكسيون دو ا بي اي سي. الى جينا لهاد المتجهه ا بريم ودرنا لها الاسقاط على هاد المحور وكذلك على هاد المحور ا، غادي نلقاو هاد ا بريم متجهه كتساوي ان دومي بي متجهه زائد ان دومي ا متجهه. دونك هادشي اللي درنا هنايا. نفس الطريقه بالنسبه لبي بريم و سي بريم. بالنسبه لبي بريم اللي درنا الاسقاط على بي غادي نلقاو ان دومي بي متجهه، وعلى سي غادي نلقاو ان دومي سي متجهه، يعني بي بريم متجهه كتساوي ان دومي بي متجهه بليس سي متجهه، ونفس الشيء بالنسبه سي بريم. السؤال الثاني كالكيلي لونغل فورم بار ا بريم اي بي بريم. ديجا بحال هاد الكيسيون هادي خدمناها في الفيديوهات الاولى. بغينا الزاويه ما بين ا بريم و بي بريم كنديرو لو برودوي سكالير، يعني ا بريم متجهه مضروبه بي بريم متجهه كتساوي لو مودي ديال ا بريم متجهه فوا لو مودي ديال بي بريم متجهه كوسينيس الزاويه اللي ما بين ا بريم و بي بريم. المودي ديال ا بريم غادي يخرج لكم كيساوي ا راسين دو 2 سيغ 2، والمودي ديال بي بريم غادي يساوي لكم ا راسين دو 2 سيغ 2. كالكيل ديال المودي ديجا تكلمنا درنا لا ديمونستراسيون في الفيديوهات اللي سبق. الى درتو ا بريم متجهه سكالير بي بريم متجهه غادي تخرج لكم كتساوي ا كاري سور 4. هادشي راه ديجا درناه، يعني الى خرجتو كوسينيس ا بريم بي بريم غادي يساوي لكم ان دومي. حنا بغينا الزاويه اللي بين ا بريم و بي بريم، يعني غندخل اركوس باش يمشي ليا الكوسينيس ونحصل على الزاويه اللي ما بين ا بريم و بي بريم كتساوي اركوس ان دومي، و اركوس ان دومي كيساوي بي سيغ 2 اللي هي 60 درجه. اخر كيسيون دو كيل سيستيم كريستالين ساجيتيل. بما ان عندنا ا ايكال بي ايكال سي و الفا ايكال بيتا ايكال غاما ديفيرون بي سيغ 2، راه سيستيم كريستالين راه هو الغومبويتر.